السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائنا المشاهدين، مشاهدي برنامج طريق الحياة في كل مكان. النهاردة في موعد جديد تشاء الأقدار، وإحنا ناويين نتكلم النهاردة عن الإرادة. نتكلم عن الإرادة لأن الإرادة شيء مهم جدا جدا في الحياة. زمان كانوا بيعلمونا مثل مصري بيقول لك مفيش فقر ولكن في عدم رأي. عدم الرأي كان بيرجع لعدم الإرادة، الإنسان مش حابب. بعد الفاصل إن شاء الله هيكون معانا مجموعة من الشباب، مش احنا قبل كده في طريق الحياة جبنا مجموعة من الشباب اللي كان عندهم سابقة إدمان وبدأوا تعافوا. النهاردة عندنا مجموعة من المش مدخنين، مجموعة شباب قرروا إن هم يعملوا صفحة يستقطبوا بيها الناس اللي مش مدخنين، يتعاملوا مع الناس بطريقة مختلفة شوية، يساعدوا المدخنين على إن هم يقلعوا عن التدخين. بصراحة الناس مقبلين عليهم جامد. في ناس أصلا حاولت تبطل تدخين، ساعدتهم السوشيال ميديا وساعدهم الفريق اللي شغال في إن هم يبطلوا التدخين. بعد الفاصل هيكون معانا اتنين، واحد من مؤسسي جروب اللي مش مدخنين وواحد من اللي أقلعوا عن التدخين. أرحب باتنين ضيوف أعزاء. الضيف الأول هو محمد حسن هاشم، مؤسس جروب المش مدخنين. أهلا وسهلا أستاذ محمد. أهلا وسهلا بحضرتك. الضيف الثاني أحد المتعافين من التدخين اللي استفاد من جروب المش مدخنين، أنس حلمي. أهلا وسهلا بيك. أستاذ محمد، يعني حابب الأول حضرتك تعرفنا بنفسك، مين محمد حسن هاشم وجت منين فكرة الجروب؟ أنا محمد حسن، 35 سنة، كنت مدخن لمدة 20 سنة. فكرة الجروب جت إن أنا لما بطلت، مجرد بس إن أنا خدت القرار، فكرت على كذا محور، دوافع أساسية لأي إنسان في أخذ القرار. اكتشفت في الاخر بس وانا بفكر، حطيت اسس افكر عليها ان انا مخي ابعد عنه للافكار السلبيه اللي فضلت حابس فيها مخي 20 سنه. فضلت حبيس للعاده السيئه دي 20 سنه بسبب افكار انا اللي فرضتها مغلوطه على الفعل ده. انا ايدت مخي بافكار مغلوطه، ربطتها بافعال ملهاش علاقه نهائيا بالتدخين. زي ايه بقى؟ كلمنا كده، يعني ايه رحله في عقل مدخن؟ انا المدخن 90% من الحجج الوهميه الغير صريحه، الغير حقيقيه او المش واقعيه اللي بيتحجج بيها وبتقف عقبه بينه وبين انه يقلع عن التدخين، ان هي بتهديني في عصبيتي. هي فعليا ما بتهديش في عصبيه، هي لذيذه بعد الاكل مع كوبايه الشاي. هي كوبايه الشاي لوحدها تحفه من غير السيجاره. حلو. هي الونيس في وحدتي. اقرا في وحدتك، املى وقت فراغك باي حاجه تانية. هي مش ونيس، هي شيء مميت، شيء بغيض، مش في طبعك ومش في فطرتك كبني ادم. حلو. الاصل الانسان والدخيل عليه التدخين عموما باي صوره من صوره، مش السيجاره بس، سواء الشيشه، الفايب، السيجاره الالكترونيه، بدايل النيكوتين، لان هو بيبدا يعاني بعد فتره من النيكوتين اللي هو بقى اسير له كمدخن. ولما بيجي بيفكر يبطل، حابس مخه برضه جوه دايره انه مدخن، فبيدور على بديل للنيكوتين. تمام. في سواء لزقه او لبان. فدي فكره مرفوضه، فكره غلط. اطلع بره الدايره دي، ارجع لاصلك وفطرتك انك مش مدخن. تمام. الشيء اللي دخيل عليك هو التدخين، خرجه بره حياتك. هو ضيف انت سمحت له انه يدخل حياتك. ويمكن اجبرت نفسك في البدايه كمدخن انك تدخله حياتك. تمام. انك جسمك رافضه، بتكح، عينك بتحمر، الفطره بتاعت جسمك رافضاه، الكيمياء اللي شغاله جوه ده مش بتاعها، ده مش منطقته. تمام. انت اللي جبرت نفسك انك جسمك انه يتعامل مع الماده دي ويتاقلم عليها. بالظبط. وبتكتشف بعد سنين انها بقت ضيف رخم فرض نفسه ومقسم يومك وحياتك اليوميه. لا انا هقوم من النوم هاكل لقمه وهشرب بق ميه وكوبايه شاي عشان اخد السيجاره. تمام. لا انا هلحق افطر عشان اشرب السيجاره قبل ما ادخل الشغل. لا انا في البريك هخرج بره في اللوكال اريا عشان اشرب السيجاره. هي اللي بتحركه، هي اللي مسيستمها. خلاص بقت معاك في الخريطه بتاعتك في حياتك، بقت من مسلمات اليوم. تمام. ودي الكارثه. فانا لما يعني احنا ما بنتعاملش مع الميه اللي المفروض نشرب منها مش عارف كام لتر كل يوم بنفس السيستم اللي بتعامل بيه مع السيجاره، بنفس الروتين والنظام اللي بتعامل بيه مع السيجاره. بقى مقيد، بقى حبيس العاده دي. تمام. باختياره من البدايه. انا خرجت من دماغي كل الافكار دي
وفكرت بمنتهى البساطه. محمد، ايه اللي خلاك تفكر انك تطلع من ده؟ يعني امتى قررت ان انا ان اسيب انا التدخين؟ لقيت منه ان امتى السيجاره دي مش صديقتي، السيجاره دي بقت عدو ليا؟ هي فعلا عدو. ايوه، امتى قررت امتى ده؟ ايقنت ده؟ لما قعدت افكر انت العمر، انا 35 سنه، اكتر من نص عمري انت معايا. مم. ايه اوجه الاستفاده اللي استفدتها؟ زيرو. ايه كميه الضرر اللي خدتها؟ لما جيت ارد على السؤال ده كان حوار بيني وبين نفسي. جيت ارد على السؤال ده كان مبني على 5 اسس او 5 دفع زي ما قلت لحضرتك بتصنع القرار. دايما الانسان لما بيجي بياخد قرار بتبقى في الخلفيه دوافع صحيه او دوافع ماديه او دوافع منطقيه، العقل والمنطق او الاسره او الدين، الذنب. فانا جاوبت السؤال انا اتضريت منك في ايه على اساس ال5 محاور دول. لقيت ان انا 100% ضرر. تمام. فكان لازم اتغير 180 درجه. بس محمد، يعني خليني اقول لك، يعني اتفضل. احيانا الشباب الصغير عجباه قوي صوره انا بنفخ الدخان، عايز اجربها، دي حلوه قوي، كلام شكلها جميل. حلو، تمام. وانا ماسك السيجاره في ايدي كده وبشرب كوبايه الشاي وبرميها بطريقه معينه. طبعا الصور دي احنا بناخدها كتير من انطباعات من اللي حوالينا. لا، كمان من الاعمال الدراميه والافلام من الميديا والمسلسلات بشكل عام، والحاجات. الميديا بشكل من الميديا عام. كمان عموما يعني. تمام. يعني الاحساس ده طبيعي انه لما بيدخل لي الاحساس ده ببقى عايز اجربه. كلام سليم. ما هي دي المصيده اللي بيصطاد بيها. انا مشكلتي مع التدخين دي المصيده اللي القاعده بتاعت المدخنين بتكبر وبتزيد. ازمه الثقافه مع الانسان، ازمه السيجاره مع الانسان ازمه ثقافه. تمام. هو غير مدرك هو بيتعامل مع ايه. هو خد الموضوع من الشكل الظاهري. انا لما باجي اتكلم مع اي مدخن ناوي ان هو يبطل، لازم اوصله في البدايه انت مشكلتك مع التدخين نفسه، مش مع رد الفعل اللي هيعود عليك من التدخين. تمام. مش اصل انا لما هاجي من الناحيه الطبيه اكلمه من امراض، كلنا هنموت. لا، ده احنا كلنا، سيبك مش تكلمني، احنا كلنا يعني معظم المدخنين الحمد لله مش مدخن. تمام. بيشوف على العلبه بتاعه السجاير من ورا حاجه منفره جدا. لو اي حد وقف لحظه وقرر ان هو يكلم نفسه ويسمع الحوار اللي انت عملته مع نفسك ده، اول رساله تقول له انت بتؤدي الى هلاكك، انت بتلقي بنفسك بالتهلكه. هو كل مدخن على فكره مدرك النقطه دي. ومش ما بيكملش الحوار. لا، ما بيكملش حياته مع التدخين ان هو عايز يروح لضرر. هو بقى مغلوب على امره. النيكوتين نفسه اتمكن من جسمه. ما هي ما دي حجه برضه. لا، هي فعليا من الناحيه الطبيه النيكوتين بيغير الحاله المزاجيه. ان هو بيدخل بيحفز خلايا معينه في المخ مسؤوله عن هرمون الدوبامين، هرمون السعاده. بيبدا بقى يحس ان هو شويه منتشر. فهو من هنا بقى جت صله الربط بين ان السيجاره هي اللي هتديني في عصبيه. بس هي فعليا مع الوقت مهما انك خدت من كميات، عشان كده كميات التدخين بتزيد. يعني انا قعدت 20 سنه مدخن، اخر 5 6 سنين كان معدل التدخين بتاعي علبه ونص وعلبتين، كميه مرعبه. بس انا قلت في النهايه اجلا ام عاجلا انا او اي مدخن انا هبطل، يقينا انا هبطل. بس لما لو مش بايدك يبقى بامر طبيب، قدر الله، بامر دكتور. تمام. طب انا ليه اوصل للمرحله اللي انا لو ندمت فيها الندم مش هيفيدني بشيء؟ طب انت 20 سنه تدخين. 20 سنه. طب خلينا نشوف انس كام سنه. محمد، 12 انس سنة. حلمي كام سنه؟ 12 سنه تقريبا. 12 سنه تدخين. انت عندك كام سنه؟ 28. 28. انت بتدخن وعندك كام سنه؟ يعني تقريبا كده 16 تقريبا. الثانويه، بدات الثانويه العامه. طيب، وبعدين بقى ايه رحلتك مع التدخين؟ يعني احكي لنا ايه اللي دخلك. والله هي بدات اساسا باصدقاء السوء، ده زي اي بدايه طبيعيه لاي ضرر. يعني هي بدات باصدقاء السوء، مع الوقت بدات تحلو، الموضوع اتطور عن التدخين كمان بقى. ايه الحلو فيها؟ حلوت ازاي؟ حلوت بالشو اللي بيتعمل حواليها، الجو اللي بيتعمل حواليها مش اكتر، ونظره الناس ليك. احنا اللي بنصنع ده بالظبط كده، ونظره المجتمع ونظره الناس، وكنا فاهمين عنها فكره غلط. يعني احنا كنا فاهمين ان الرجوله في التدخين، بس بعدين اكتشفنا ان انا هسال حضرتك بقى، بما انك يعني مريت يعني خبره اكتر شويه، ايه العلاقه بين الرجوله والتدخين؟ ما انا لسه قايل لحضرتك ان ازمه السيجاره ازمه ثقافه. طيب، هكمل مع محمد ومع انس وهرجع لحضرتك تاني. اتفضل. فكان في البدايه الصوره اللي مرسومه عن السيجاره او المرسومه عن التدخين بشكل عام انه هي دي الرجوله، وهو دوت الواحد يقدر يثبت نفسه في وسط الناس وفي وسط المجتمع. فده كان الطريق للدخول للبوابه دي. تمام. مع الوقت ومع الفتره الطويله للاستخدام بدات تظهر الاعراض، سواء كانت صحيه او اعراض نفسيه،
بالاضافه الى انه في اثار جانبيه كتير للتدخين غير الاعراض الصحيه والنفسيه. طب قول لي انت عانيت ازاي من التدخين على مدار 12 سنه؟ عانيت صحيا من ناحيه الرئه والصدر رحت والتنفس للدكتور؟ وكده. الحمد لله ما وصلتش لمرحله الدكاتره، بس انا حسيت بفرق. مم. يعني لما يبقى عندي مثلا 28 سنه واجي اطلع سلم دورين انهج، مم. فده ضرر باين. لما العب كوره 10 دقائق او ربع ساعه ما اقدرش اكمل، مم. واضطر ان انا اعتذر وانسحب. فده كل ده كان ضرر باين انه اسبابه التدخين. تمام. فما كانش ليها انت بتدرس ولا خلصت دراسه؟ لا، ده خلصت ثانويه ودرست سنه في الجامعه وبعد كده وقفت. انا اصلا بروجرامر وديزاينر، تمام. فمجالي ما فما لقيتش فيه. حاجه تريحك في الدراسه، بالظبط كده. فقررت ان انت هو تعمل ده. شيفت كارير وتدخل. ما بالظبط. خفتش ان انت تاخد مثلا سنين زياده في الجيش زي ما الناس كتيره بتكمل تعليم علشان بس سنه؟ عشان سنه فرق. والله مش فارقه قوي يعني الصراحه موضوع تمام. هو الفكره انه المجال اللي انا حابه او اللي انا مبدع فيه كان البرمجه والتصميم وكده. مفيش التعليم عندنا في مصر مش مركز معاه قوي، تمام. فعلمت نفسي بشكل ذاتي. حلو. الحمد لله 4 لغات برمجه. ما شاء الله. 4 لغات. تمام. في الديزاين فيكتور وبيكسل كويس واشتغل جدا. على كده. خلينا بقى في التدخين. تمام. ازاي دخلت للصفحه الصفحه كانت ساعدتك في ان انت ما تدخنش؟ شوف يا سيدي، البدايه كانت صديق ليا ضافني للجروب. تمام. فنزلت ده بقى بوست. صديق صالح. هو كان في الجروب اساسا وبطل عن طريق الجروب. حلو. فضافني. فنزلت بوست قلت لهم يا جدعان انا تعبت من التدخين وبقالي فتره طويله بدخن وعايز ابطل. دخل لي محمد على الخاص وبعت لي. واضح محمد ما بينامش اصلا. ما شاء الله. محمد من كتر ما بيرد يعني. محمد ربنا يكون في عونه تعبان معانا بصراحه. فدخل لي على الخاص قال لي ايه الاسباب اللي خليتك تدخن وايه الاسباب اللي مخلياك تبقى عايز تبطل. اتكلمنا بكل صراحه، اديته اسبابي الشخصيه واديته تفاصيل كامله، فاداني الطريقه اللي ابدا بيها ان انا اقلع عن التدخين. مشيت على الطريقه لحد اول يومين 3 لقيت انه فعلا في رد فعل ايجابي نفسيا وجسديا، انه خلاص بدا جسمي يطرد السموم دي منه. حلو. استمريت لحد ما عديت مرحله الخطر. بعد ما عديت مرحله الخطر اتحولت من عضو بستفيد من الجروب لعضو فعال في الجروب وادمن كمان في الجروب حاليا. الفكره انه ده المبدا اللي احنا يعني ماشيين بيه في الجروب. تمام. بيجي العضو مدخن بنستقبله بنحتويه بنحاول ان ما احنا. فكرتوش، انا اسف انس انا بقطعك، ما فكرتوش تنزلوا في على القهاوي؟ دي الفكره الجايه ان شاء الله. انا طبعا عارف ان انتوا تاكلوا يعني كل صاحب قهوه هيديكوا لا على احنا القهوه. في اصحاب قهوه معانا في الجروب، في صاحب قهوه فيصل اقتنع وتيقن ان الموضوع الذنب ملوش حدود، منع انه ينزل في الكافيه عنده شيشه. حلو. وفي اخ صاحب سلسله سوبر ماركت في الغردقه برضه عرف. يعني هي المشكله ان حته الذنب بتبقى في اخر حسابات المدخن مع ان هي اخطرها. لما تيقن ان الموضوع ان هو بيشارك في ضرر، يعني حضرتك في المقدمه قلت لا ضرر ولا ضرار، لان هو بيقدم الضرر، فقال لا مش محتاج الجنيه اللي جاي من ورا منها، ومن ترك شيئا لله عوضه عنها خيرا منه. فهو بالفعل طبق على سلسله السوبر ماركت عنده ممنوع بيع السجاير نهائي. تمام. ابتغاء مرضات الله. احنا مش المشكله في البيع او عدم البيع، المشكله في اراده الناس. فعشان كده هسألك على موضوع خاصة الشباب الصغير، يعني الناس الكبيرة الراشدة العاقلة خلاص هو كل واحد وما أراد، يعني هو حر. لكن الشباب الصغير اللي طالع اللي مش عارف ان هو بيدمر صحته تقليدا للكبار بشوية مفاهيم مغلوطة، زي ما كان أنس بيقول انه انا كده بمارس رجولتي. ايه علاقة السيجارة بالرجولة؟ حضرتك جاوبت على سؤالك في الجمله اللي قلتها، المفاهيم الخاطئه. قلت بيقلد الكبير. هو بالنسبه له الكبير ده الراجل. اعمل كويس زي بابا، اعمل كذا زي عمه، فهو بالنسبه له القدوه هو فلان. ففلان مش هياخد منه الحلو بس، فلان هياخد منه الصوره كامله. هو مدخن فبتنطبع الصوره دي جواه انا كابن، فمهما هو قال ان التدخين غلط انا شايفك بقى انا بتدخن، هصدق عيني مش هصدق وداني. طيب يبقى مفاهيم خاطئه موضوع القدوه، علشان كل اب وراجل كبير يركز في ان انت ممكن تكون داعيه الى اخطار دايما. طيب عايز اسالك في حاجه تانية بس هنرجع ليها بعد الفاصل. اتفضل. سؤال، بعض الناس بيقرر انه يبطل سجاير فتبص بعد شويه تلاقاه بيشرب شيشه. بعض الناس بتاخد قرار انها تبطل تدخين. مش هكلمك عن اللي بيتراجعوا دلوقتي، بس يعني انا شفت بعيني بعض الاشخاص او كثير من الناس قرر انه يبطل تدخين، وبعدين تحول من مدخن سجاير الى مدخن شيشه. قال لك ايه، اصل الشيشه يعني مش هتبقى في ايدي كل شويه، مش هتبقى في جيبي كل شويه، فبالتالي هضطر انزل لها القهوه مش عارف ايه. بعد كده بقى بيجيب شيشه جوه البيت، بعد كده بقى الموضوع يعني
ادمان اخطر من السجاير. تطور للشيشه الالكترونيه كمان الفايب انا مش شاطر قوي في مش الحاجات مش دي. موضوع. اه هو المشكله برضو زي ما قلت لحضرتك في البدايه ان هو مفهومه ومشكلته الفعليه مع التدخين. مصدر الدخان من سيجاره، من فايب، من شيشه. وبرضه من ضمن الازمات الفكريه والمفاهيم المغلوطه ان هو بيقنع نفسه ان انا هروح للشيشه عشان السيجاره سهل ان انا اوصل لها بسهوله، انما الشيشه في الكافيه ولازم قعده وجو والكلام ده. بيلاقي نفسه ان هو بقى مربوط بالكافيه، بقى له اصدقاء مقيمين في نفس المكان بيشجعوه على كده. تمام. في حين ان هي لو اتقاست طبيا، اتقاست ماديا، اتقاست نفسيا، اتقاست من اي زاويه، هو ما خرجش من دايره الدخان. تمام. هو لا زال مدخن، هو ما تمام. بطلش، هو تمام. برضه ضحك على نفسه وعلى عقله. انا كده بطلت، بس هو فعليا ما بطلش. هو الذهن شويه ما بيبقاش عايز يعمل مجهود، فبيضطر ياخده للمنطقه. يعني هي في مناوره بتحصل، مناوره ذهنيه، مناوره لا عقليه. هو الصراحه هو كده بيضحك على نفسه. هو يعني ما هو هي بقى الضحك على النفس ده. أيوه. ما يعني توجيه من العقل انه خلاص انا بقيت، انت عمال تديله رسائل، الحوار اللي محمد عمله مع نفسه بتدي للعقل شويه رسائل، ده غلط، ده حرام، ده مضر، ده متلف للمال، ده كذا كذا كذا. فالعقل بقى بيقول لك ايه، طب خلاص يا عم انت كده اقنعتني، طب انا هعمل ايه بقى؟ يروح متوجه مباشره يقول له ايه، طب خد الموضوع بقى بالتدريج. فيبدا بقى يلعب معاك المناور، او انه يدور يلا على بقى بديل. ايه، ادخل على الشيشه. تمام. سواء الشيشه او الامتناع بالتدريج او الفيب بقى او الفايب او اي بدائل تدخين. تمام. كلها بدايل فاشله، لان بيظل تحت مسمى مدخن. هو ما خرجش من الدايره دي، هو مشكلته مع الدخان. من بعد ما يفهم ان المشكله الفعليه مع الدخان، ابدا اوصل له برضه مشاكله مع النيكوتين وازاي يتعامل معاه. تمام. وابدا اديله زي منهج او كورس خطوات سهله كنت لسه ومتاحه. أسألك، هل الموضوع كله بيتوقف على موضوع المفاهيم وانت بتعالج، ولا بتاخد معاه خطوات اخرى؟ في خطوات تانية فعليه وفي متابعه، بس طبعا مش متاحه وسهله قوي مع العدد اللي بتابع معاه. خلينا ناخد مداخله من احد اعضاء الجروب، المهندس احمد فيصل من اسكندريه، احمد حسن من اسكندريه، احد اعضاء الجروب والنماذج اللي بطلت تدخين واقلعت عنه. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا وسهلا استاذ بحضرتك يا فندم. الله يكرمك. احكي لنا كده ايه تجربتك مع جروب المش مدخنين، وازاي خدت قرار ان انت تبطل تدخين؟ انا بصراحه اعتبر يعني برضه يعني ابقى احقاقا للحق، يعني انا اعتبر ما خدتش القرار يعني بنفسي. انا يا دوبك بس يعني ايه دخلت على جروب كده مش مدخنين، قلت انهم ناس صحبه صالحه. يعني انا في اول حاجه بتيجي تفكر ان انت تطلع على التدخين بتفكر في الصحبه الصالحه، فانا قلت بس يعني ايه انت بتقول يلا نبطل ويلا نوقف المعصيه وكده. فدخلت اشوف الناس بتتكلم بايه وبتقول ايه. فطبعا انا مجرد بس يعني عتبت جروبك، عملت ان انا دخلت في الجروب الاستاذ محمد الرايق والاستاذ محمد رشيد الجابوني على طول. تعالى ايه احساسك دلوقتي يا باشمهندس وانت انسان غير مدخن؟ يا فندم انا حاليا دلوقتي يعني 10 ايام، يعني 10 ايام ان انا موقف التدخين. الاستاذ محمد عارف الموضوع ده، دي بالنسبه لي انا كانت معجزه. انا كنت بوصل ل3 علب و3 علب وشويه في اليوم. ما شاء الله. الموضوع كان بالنسبه لي صعب. انا كنت فعلا شبه فاقد الامل. انا كنت بكلم الاستاذ محمد بقول له وطبعا يعني الراجل كتر خيره، لو كلمته الساعه 2 بالليل يرد، تكلمه 3 بالليل يرد. ما شاء الله. يا استاذ محمد والله بامانه كلمته يا استاذ محمد. هو واضح انه استعاض بالجروب عن السجاير فبالنسبه له بقت حاجه مسليه يعني. ده بالظبط. ويقعد معاك يعني، وحتى هتعدي يا باشمهندس والله ده الدنيا مش عارف ايه. يعني الموضوع الراجل. طب يا باشمهندس بصراحه وانت لسه في قلب التجربه، الموضوع صعب ولا سهل؟ بص، هو لو انت ما اخدتش قبل ما تاخد القرار انت بتستصعب الموضوع. انت محتاج فعلا حد يهون يقول لك الموضوع سهل، او حد يوصل لك فعلا الصوره ان الموضوع سهل. الموضوع مش صعب. تمام. الاستاذ محمد لما كان بيتكلم يقول لي طب خد الخطوه، طب حاول. حتى لما كنت بقول مثلا تحط بوست او ان انت تحط كومنت يروح داخل عليك على طول، طب مش ناوي، طب مش عارف ايه. يقول لك بس انت بتنوي. انا بحقيقه طبعا انا من 20 يوم بحاول، انتكست مره واحده بس لما اتكلمت قلت له انت كفايه مش مهم، نجرب تاني وبتاع. لقيت الموضوع بعد كده بالظبط يعدي عليك 3 4 ايام خلاص، يعني بتبدا خلاص. طب النصيحه اللي تقدمها للي عايز يقلع عن التدخين ايه؟ النصيحه اللي عايز يقلع عن التدخين الصحبه. الناس اللي حواليك، الناس اللي حواليك دول بيدوك حافز وبيدوك او بيدوك سيجاره ويخلوك ترجع تاني.
نعم. او بيعزم عليك بسجاره وبيديك سيجاره وبترجع تاني. بترجع تاني سنه تاني ان انت طيب احنا في بنشكر الشغل. حضرتك يا باشمهندس جدا، لان الوقت بيجري ومحتاجين نرجع لضيوفنا في الاستوديو ونسالك بقى اتفضل. الصحبه. الصحبه الانسان اللي بيختارها بيبقى قدامه كويس والسيء وهو اللي بيختار. مم. بس مشكلتنا بالنسبه للسيجاره ان الاب بيبقى لابنه، الاب المدخن بيبقى لابنه صديق السوء، لان هو زي ما قلت لحضرتك في البدايه هو الصوره او قدوته. النافذه اللي الابن بيشوف منها الدنيا. لا ده احنا عندنا دلوقتي تطور في الموضوع ده. احنا كان زمان لا يعني الكبار بيحكوا كده، انا ما كنتش اقدر اشرب سيجاره هم اللي بيحكوا مش أنا. ايوه ما كنتش اقدر اشرب سيجاره قدام ابويا، ده أنا لو كان شافني من مش الف واجري من الشارع التاني. دلوقتي صحيح. بيعزموا على بعض. ده حقيقي. الموضوع بعد ما انتشر قوي وبقى بيتشاف عادي على التلفزيون وفي الشارع وفي كل مكان، وبقى حتى يعني الجنسين بيمسوا ذكر وانثى كله بيدخن بقى الموضوع عادي خلاص، ما بقاش في احراج او في خوف. بالعكس بقى اللي غير مدخن بيحسوا ان هو اللي في حاجه غلط. فاحنا بنحاول ان احنا نعدل الصوره دي ونصلح الصوره دي. تصحيح مفاهيم مع شويه خطوات بسيطه متاحه، مع الاخذ في الاعتبار ان حياتك الحقيقيه بدون تدخين، حياتك الفعليه بدون تدخين. انا مع السيجاره كنت ميت. ميت بالحقيقه، زومبي حرفيا. مش حاسس باي لذه لاي حاجه. شويه النفس، شويه الميه. طيب احنا معانا دقيقتين، وانا كنت عايز اقول حاجه عن ان التدخين ده مش من ديننا، وانه النبي صلى الله عليه وسلم يعني احد اساتذتي لما كان بيسالوه، يعني ناس كتير بتحتج عليك وتقول لك السجاير مش مذكوره، هات لي حديث من القران يقول ان السجاير حرام، هات لي ايه في القران او حديث من حديث النبي. لكم الطيبات وحرام عليكم الخبائث. طيب انتوا بتقولوا بقى حرام منين يا عم؟ طب خلاص يا مولانا لو هي حرام احنا ايه؟ ما هو في لو حلال بنشربها ولو حرام بنشربها. يعني تغيير الثقافه، الكلام ده طبعا كله مش من ديننا، لان ربنا سبحانه وتعالى لما اتكلم عن النبي قال يحل لهم الطيبات. كان احد اساتذتي بقى بيقول ان هو سال شيخه فقال له يا بني لو احنا هنجيب الدخان ده هنحطه في الطيبات ولا في الخبائث؟ فقال له لا في الخبائث. قال له ربنا قال كده في القرآن يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم اللي انت قلته بقى إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. الأغلال دي هي القيود اللي حضرتك بتقول انه أصبح أسير للسجاير. سجين في سجن التدخين وفي سجن السيجاره في نقطه برضو بمناسبه الحلال والحرام انا برد بيها على اللي بيجي يقول لي هي ما فيهاش نص صريح. لو هو مسلم اقول له اشربها في المسجد، لو هو مسيحي اقول له اشربها في الكنيسه. مستحيل. تمام. فانت بفطرتك مش قادر تعمل ده في المكان اللي بتمارس فيه عباداتك. على ان ده من الخبائث. ما هو احنا بنشكركم جدا باشمهندس. الاستاذ محمد حسن شرفتنا. يسري انس حلمي شرفتنا. يعني بنتمنى ان كل الشباب يقتدوا بيكم في ان هم ياخدوا خطوه، يكون عندهم اراده ويكون عندهم حافز في ان هم يبطلوا التدخين. بشكركم مره ثانيه، شرفتونا في طريق الحياه. في طريق الحياه غدا القاكم ان شاء الله في لقاء جديد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.